اخر فيديو كنهضر في هذا الموضوع هذا بان الصحراء راه مغربيه، الصحراء مغربيه. اليوم اسمع معايا حمروك، اسمع، على انت ما تامنش، صح سيدك قالها نريد فتح الحدود مع الجزائر، افتح الناس تبون. دامت. يا القوة الضاربة. والتدمير. اي شيء حذري، زيد طاول في التعليقات، تبون راه يشوف التعليقات، ما يفتح لكمش الحدود، حذري. والاستعمال الفوضوي. كنهضر في هذا الموضوع هذا بان الصحراء راه مغربيه، الصحراء مغربية والشعب المغربي مغربي وما محتاج لا الجزائر ولا شي دولة اخرى الدعم ولا اسرائيل ولا التطبيع ولا حتى شي حاجة اصلا. الشعب المغربي سكايري مع كرو، الشعب المغربي حشايشي، تزرع كتامه وتصدر للدول العالم كامل، فهمتني يا bro؟ تنهضر معاك انت اللي كتنتقد وتجي تتصل علينا حنايا في داك التيك توك القحاب وكتقول لي باللي الصحراء وكذا وهذا والملك محمد 106 ولا 116، ما همناش في داك الشيء، ولكن الصحراء راه تراب بلادنا هذاك وديال خوتنا اللي في الصحراء، راه كتبقى الصحراء مغربية وديالنا منذ قرون سنين. حنا اللي صدرنا داك الناس، جرينا عليهم باش استعمرنا الصحراء باللي ديالنا، وانتم لا مدخل لكم في هذا الشيء. مع تحياتي للمغاربه.